رحلة البشرية الأولى، أسرار ما قبل التاريخ. تخيل معايا إنك فتحت عينك لقيت نفسك في عالم ما فيهوش أي حاجة من اللي انت عارفها. مفيش موبايل، مفيش كهرباء، مفيش بيوت، مفيش حتى لبس أو نار أو أكل جاهز، بس انت وجسمك وعقلك في صحراء أو غابة مليانة مخاطر وحيوانات مفترسة. هتعمل إيه؟ هتعيش إزاي؟ هتفكر إزاي؟ أهلا بيكم في سلسلة رحلة البشرية الأولى، أسرار ما قبل التاريخ. الرحلة اللي هنكتشف فيها أصل الإنسان وبداية قصتنا على الأرض. بس السؤال، تفتكر إيه اللي حصل من أول ما خلق ربنا آدم عليه السلام لحد دلوقتي؟ إزاي وصلنا من إنسان بدائي لحضارة بتغزو الفضاء؟ اللي هنشوفه النهاردة هيخليك تفهم قصة البشرية من البداية، وهيجاوب على أسئلة محدش فكر يسألها قبل كده. أنا محمد، ودي قناة ما لم يقال، قناة تاريخية وثائقية بنفتح فيها أبواب الأسرار اللي التاريخ ما حكاهاش، من لحظة بداية الخلق لانفجار الكون لأول إنسان وطأت قدماه الأرض. نغوص في أعماق العصور، من الحجرية للفرعونية للآشورية للإسلامية لنهضة الشعوب وسقوط الإمبراطوريات. نحكي عن الحروب والمعارك والقادة، عن قيام الحضارات وسقوطها، عن الاستعمار والمقاومة، عن المؤامرات الكبرى والتاريخ اللي اتكتب واللي اتحرف واتنسى. نوصل لعصرنا الحديث ونفهم مع بعض إزاي وصلنا للي احنا فيه دلوقتي. كل ده في رحلة واحدة، من العدم إلى اليوم، في سلسلة ما تتفوتش وحقائق ما تتقالش في الكتب. أهلا بيكم في ما لم يقال. أولاً، من هم البشر الأوائل؟ تفتكر لو قابلت إنسان من 200 ألف سنة هتعرف تتفاهم معاه؟ الحقيقة سبحان الله إن البشر مروا بمراحل تطور كتير جداً. عندنا الإنسان العاقل اللي إحنا منه، والنياندرتال اللي انقرضوا. الفرق بيننا وبين الشمبانزي مش كبير زي ما الناس فاكرة. ال DNA بتاعنا متطابق بنسبة 98.8%. طب ليه إحنا مختلفين كده؟ لأن ربنا ميز البشر بالعقل والإدراك، زي ما قال تعالى: لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. خلال الفترة من 2.5 مليون سنة لحد 10,000 سنة قبل الميلاد، كان في أنواع مختلفة من البشر عايشة على الأرض، منهم اللي استمر ومنهم اللي انقرض. وده بيفكرنا بقول الله تعالى: أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. ثانياً، إزاي عاش الإنسان الأول؟ لو انقطعت الكهرباء والإنترنت والسوبر ماركت، هل هتقدر تعيش أسبوع؟ الإنسان الأول عاش حياة صعبة جداً. كان بيتنقل في البراري وبيصطاد ويجمع النباتات عشان ياكل. ما كانش عنده أي حاجة غير أدوات بسيطة من الحجر والعظمة. سبحان الله، الإنسان ابتكر أدوات البقاء من البيئة حواليه. صنع السكاكين من الصوان والرماح من الخشب وفرو الحيوانات للتدفئة. قال تعالى: والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم. ثالثاً، أول أكل، أول نار. لغز الحياة، إزاي الإنسان اكتشف النار وإيه أول وجبة طبخها؟ اكتشاف النار كان نقلة تاريخية في حياة البشر. قبل النار الإنسان كان بياكل لحم ني وفواكه وجذور، لكن النار غيرت كل حاجة. طبخت الأكل، وفرت الحماية من الحيوانات المفترسة والدفء في الليالي الباردة. أغلب الظن إن البشر اكتشفوا النار بعد صاعقة ضربت شجرة أو من بركان، وبعدين اتعلموا يولعوها بنفسهم عن طريق احتكاك العيدان أو ضرب الصوان. الصيد كان تحدي كبير. الإنسان استخدم ذكائه وصنع الفخاخ والرماح والأسلحة البدائية. وده بيفكرنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة. رواه مسلم. رابعاً، الكهوف. سؤال غريب، ليه الإنسان البدائي رسم على جدران الكهوف وإيه اللي كان بيرسمه؟ الكهوف كانت أول مأوى حقيقي للإنسان البدائي.
بتحميه من العوامل الطبيعية ومن الحيوانات المفترسة، وفيها بدأ الإنسان يستقر ويبني حياة اجتماعية. المدهش إن الإنسان زخرف الكهوف برسومات معقدة للحيوانات والصيد والطقوس. رسومات كهف لاسكو في فرنسا وكهف ألتاميرا في أسبانيا عمرها أكثر من 17,000 سنة. سبحان الله، حتى في البداية البدائية الإنسان كان عنده حاجة للتعبير والفن. قال تعالى: قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. خامساً، بداية التواصل، لغز الكلام. إزاي يتكلم البشر الأوائل وإمتى ظهرت أول لغة؟ التواصل تطور بشكل تدريجي من الإشارات والصيحات البسيطة لحد اللغات المعقدة. الإنسان بدأ بالإشارات والصيحات، وبعدين طور رموز وأصوات محددة للأشياء المهمة زي الخطر والطعام. تطور اللغة كان مرتبط بتطور الدماغ البشري والحنجرة، وده يفكرنا بقول الله عز وجل: وعلم آدم الأسماء كلها. الرموز البدائية على جدران الكهوف كانت أول محاولات للإنسان للتسجيل والتوثيق، وبعدين تطورت للكتابة في الحضارات اللاحقة. ملخص وختام. سبحان الله، رحلة البشرية من البداية مليانة بالعبر والدروس، من إنسان بدائي بيصارع عشان يعيش يوم بيوم لحضارات ضخمة ومدن وتكنولوجيا. الدرس الأكبر من عصور ما قبل التاريخ هو قدرة الإنسان على التأقلم والابتكار. ربنا خلقنا وميزنا بالعقل، وعمرنا ما توقفنا عن محاولة فهم العالم وتطويره لحد وقتنا هذا. قال تعالى: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. وفي الحلقة الجاية هنتعمق أكتر في العصر الحجري القديم والتطورات المذهلة اللي حصلت فيه. هنشوف إزاي الإنسان اخترع أول أدوات، وإزاي بدأت المجتمعات البشرية الأولى. سؤال المشاركة: في رأيك إيه الاختراع أو الاكتشاف في تاريخ البشرية اللي غير حياتنا بشكل جذري؟ شاركنا بتعليقك وأفكارك. وفي الختام، افتكر دايماً إن كل حلقة من ال7 سلاسل على قناة ما لم يقال مش بس هتقدم لك معلومة جديدة، لكن هتشوف جانب خفي من التاريخ وتفهم أسرار ما حدش قالها قبل كده. لو نفسك تفهم حكاية الكون من العدم لحد اللحظة اللي بنعيشها النهاردة، اشترك دلوقتي في القناة وفعل زر الجرس علشان توصلك كل الحلقات أول ما تنزل. وما تنساش تعمل لايك لو الحلقة عجبتك، ولو عندك سؤال دايما كان شاغل بالك اكتبه لنا في الكومنتات، ممكن نخصص له حلقة كاملة ونعرضه في السلسلة. وزي ما تعودنا، كل معلومة أو سؤال سمعته في الحلقة النهاردة هتلاقي له شرح مفصل في فيديوهات السلسلة بتاعته، علشان تكتمل الصورة وتفهم القصة من أولها لآخرها بترتيب. ما تنسوش تقولوا رأيكم في التعليقات وتصلوا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ونشوفكم في الحلقة الجاية في ما لم يقال. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.